بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة هنبدأ نشرح الدرس الثاني للصف الأول الإعدادي. الصيغة العلمية. إيه هي الصيغة العلمية؟ الصيغة العلمية دي طريقة ببدأ أكتب بيها الأرقام الكبيرة جدا أو الأرقام الصغيرة جدا. طيب بنكتبها إزاي؟ أول حاجة بيقول لي هنا الصيغة العلمية هي صيغة تتكتب بالشكل ده. طب إيه هو ده؟ تكتب إيه في 10 أس إن. من هنا بنكتب عدد اللي هو الإيه وأضربه في 10 أس إن، لان ده اللي هو الاس بتاعها. طيب في هنا شرط. ايه هو الشرط؟ ان الايه ده لازم يكون اكبر من او يساوي الواحد واصغر من العشرة. بمعنى يكون اي رقم من واحد لحد العشرة لازم يبقى اصغر من العشرة، ما ينفعش يبقى اكبر من العشرة. بمعنى يعني اكتب واحد اتنين تلاتة خمسة تسعة، تسعة ونص، مش هتفرق معايا. اهم حاجة ان هو يكون اصغر من الايه، من العشرة. طيب في شرط برضو ان الاس هنا لازم يكون عدد صحيح، واحنا كنا عرفنا الاعداد الصحيحة ان هي الاعداد الصحيحة الموجبة والاعداد الصحيحة الايه، السالبة. بمعنى زي كده مثلا هيبقى 5 في 10 أس أي رقم بقى أنا عايزه، مثلا زي أس 2 مثلا، أس 3، أس 4، وهكذا. دي كده بنقول عليها الصيغة العلمية. طيب مش فاهم يا مستر، تعال نشوف أول مثال ونفهم مع بعض. بيقول لي أي من الأعداد الآتية مكتوبا بالصيغة العلمية وأي منها ليس مكتوبة بالصيغة العلمية. تعال نشوف أول رقم. أول رقم ده بيقول لي 4.6 في 10 أس 8. احنا قلنا عندي شرطين. الشرط الأولاني إن العدد أصغر من العشرة. الشرط التاني إن الأس هنا بيكون عدد صحيح. طب هل الشرطين دول متحققين ولا لأ؟ هنا العدد ده كده 4.6 أصغر من العشرة ولا مش أصغر؟ أصغر. ليه؟ لأن العدد الصحيح هنا 4. طيب الأس عدد صحيح؟ برضه. فهنا ده كده مكتوب على الصيغة العلمية. طيب تعال نشوف هنا بيقول لي كام. هنا 45. ال45 دي أكبر من العشرة ولا أصغر؟ أكبر. لأ، يبقى ده كده مش مكتوب على الصيغة العلمية. طيب العدد ده كده 9.6. 9.6 ده كده أقل من العشرة ولا مش أقل من العشرة؟ أقل من العشرة. طب وهنا الأس عدد صحيح، يبقى هنا برضو ده مكتوب على الصيغة العلمية. طيب العدد ده كده هل هو أصغر من 10؟ أصغر من 10. طب هل هو أكبر من الواحد؟ لأ، ده كسر. الكسر أو الجزء من 10 أو جزء من 100 وهكذا. 72% ده أصغر من الواحد الصحيح. 72% ده أصغر من الواحد الصحيح. يبقى كده ده ما ينفعش يكون على الصيغة العلمية. طيب هنا الواحد، هل ده كده على الصيغة العلمية ولا مش على الصيغة العلمية؟ احنا قلنا أكبر من أو يساوي الواحد. ده بيساوي الواحد؟ بيساوي الواحد، مفيش مشكلة. طب والأس هنا عدد صحيح، فيبقى كده على الصيغة العلمية. طيب العدد اللي بعد كده -3.7. ده كده أصغر من العشرة ولا مش أصغر؟ أصغر من العشرة. يبقى كده ده ينفع يكون على الصيغة العلمية. بس لو لاحظت هنا إن الأس هنا مش عدد صحيح، ده الأس عدد نسبي ينتمي للإيه؟ للكيوب. فهنا لأ، ده مش مكتوب كده على الصيغة العلمية. تاني حاجة عندنا بيقولي كتابة الأعداد بالصيغة العلمية. طب أنا لو عايز أكتب العدد بالصيغة العلمية بنكتبه إزاي؟ علشان أكتبه قلنا لازم نحقق الشرطين. إن العدد هنا يكون أصغر من العشرة وأكبر من أو يساوي الواحد. طب تاني شرط إن الأس بتاعي يكون عدد صحيح. طب أنا علشان أبدأ أكتب العدد ده على الصيغة العلمية أعمل إيه؟ أنا هبدأ أحرك العلامة. طب هو فين العلامة العشرية اللي هنا؟ هنا مفيش علامة عشرية. طالما مفيش علامة عشرية يبقى العلامة العشرية تتحط فين؟ في بداية الرقم. وهبدأ أحرك الرقم لحد ما يبقى عدد صحيح. بعد يجي العلامة العشرية على طول. عدد صحيح ده اللي هو رقم واحد. بمعنى ان انا هبدأ احرك العلامة العشرية دي. ادي كده حركة 2، 3، 4، 5، 6، 7. لو لاحظت ان العلامة العشرية لو جت هنا هتبقى بالشكل كده 8.2. طب والاصفار دي راحت فين؟ احنا قلنا الاصفار دي خدناها في ابتدائي ان انا ممكن انزل الاصفار دي وممكن احذفها.
فممكن نشيل الصفرين دول. طيب يبقى كده الناتج كام؟ الناتج 8.2. طب انا اتحركت كام رقم؟ انا اتحركت 7 ارقام يا مستر، يبقى هقوله في 10. دي كده كده ثابتة في 10. طيب انا اتحركت 7 ارقام، يبقى في 10 أس 7. بس خلي بالك انت لو اتحركت يسار يبقى الأس هنا عندي بالموجب، لكن لو اتحركت يمين الأس عندي يبقى بالسالب. يبقى أنا لو اتحركت يسار هكتب الأس بالإيه؟ بالموجب، ولو اتحركت يمين هكتب الأس بالإيه؟ بالسالب. طيب تعالى نبدأ نحمل السؤال التاني. بيقول لي عايز أكتب الرقم ده بالصيغة العلمية برضه، فهبدأ أحرك العلامة فين؟ العلامة عندي هنا اهي، هبدأ أحركها. طيب أدي 1 2 3 4 5 6. هنقف هنا. طب ليه هنقف هنا؟ عشان يبقى عندي رقم اهو اللي هو الواحد، وبعديه تيجي العلامة العشرية، كده هيبقى أكبر من الواحد وأصغر من 10. فيبقى هتبقى 1.35 في 10. قلنا اتحركنا 6 أرقام، فهيبقى 10 أس 6. بس ما تنساش أنا قلتلك لو اتحركت يمين الأس بتاعي بالسالب، فهحط هنا سالب. يبقى 1.35 في 10 أس -6. طيب عدد زي ده عايز أكتبه بالصيغة العلمية. أول حاجة قلنا هنبدأ نحرك العلامة فين؟ العلامة هنا في بداية الرقم طالما مفيش علامة. طيب قلنا هنجيب رقم وبعديه العلامة على طول. طب تعالى نبدأ نحرك كده. ادي 1 2 رقم وهنجيب العلامة هنا، هتبقى 1.45 في 10. طب احنا اتحركنا كام رقم؟ 2، يبقى كده هيبقى 10 أس 2. بس لو لاحظت هنا أنا عندي 8، فهزود عليها الاتنين، هتبقى 1.45 في 10 أس 10. تعال نشوف المثال الرابع. بيقول لي عايز اكتب الرقم ده برضو بالصيغة العلمية. طيب هبدأ احرك العلامة. طب العلامة تحرك كام رقم؟ هنحرك رقم 1. تيجي هنا هتبقى 2.48 في 10. انا عندي هنا أس -7 فهينزل زي ما هو. اتحركت كام رقم؟ انا اتحركت رقم 1. طيب اتحركت يمين ولا شمال؟ اتحركنا يمين، فهتبقى -1. طيب هنا -7 وسالب 1 يبقوا كام؟ يبقوا -8. فالناتج هيبقى 2.48 في 10 أس -8. تعال نشوف المثال الأخير عندي. بيقول لي سالب الرقم ده كده في 10 أس -9. هبدأ أحرك العلامة العشرية برضو. أدي 1 2 3 4. اتحركت 4 خطوات، فهنزل الرقم زي ما هو -1.5 في 10 أس -9 تنزل. طبعا اتحركت كام رقم؟ قلنا 4 أرقام، فهتبقى بالسالب ولا بالموجب؟ قلنا طالما يمين يبقى بالسالب، يبقى -4. طب -9 وسالب 4 يبقى كده كام؟ يبقى كده -13. يبقى -1.5 في 10 أس -13. المثال التالت معانا بيقول لي اكتب كل مما يأتي في الصورة القياسية. الصورة القياسية دي اللي هي صورة العدد الطبيعي، دي بنسميها الصورة القياسية، خدناها في سنة رابعة ابتدائي. طيب عشان اكتب العدد ده في الصورة القياسية أنا عندي هنا 10 أس 5. طيب أنا لو عايز أكتب العدد ده في الصورة القياسية، أول حاجة هبدأ أحرك العلامة. طبعا هتحرك يمين ولا شمال؟ أنا عندي هنا الأس بالموجب، وطالما الأس بالموجب إحنا كنا بنتحرك يسار، فأنا هبدأ أحرك العدد ده يمين، عكس اللي كنا بنعمله لما نيجي نكتب في الصيغة العلمية. هعمل العكس، لو بالموجب هتحرك يمين، طب لو بالسالب هتحرك شمال. لو بالموجب نتحرك يمين، لو بالسالب نتحرك يسار. فأنا هبدأ أتحرك يمين. كم رقم؟ 5 أرقام. طب أدي رقم. طب ال4 أرقام التانيين هنحط مكانهم صفار، هيبقى
4 أصفار، 370,000. هنا نفس الكلام، أنا هنا عاوز أتحرك كام رقم؟ 3 أرقام، يمين ولا يسار؟ يسار، فهتحرك يسار 3 أرقام، أدي 1 ونزود 0 ونحط العلامة، فهتبقى بالشكل ده كده. العمليات على الأعداد في الصيغة العلمية، أنا عندي العمليات دي اللي هي عملية الجمع والطرح والضرب والقسم، كل واحدة منهم ليهم طريقة. طيب ايه هي طريقة العمليات دي؟ أول حاجة عشان أكتب أو أعمل العملية دي بنشوف ايه هنا العامل المشترك ما بينهم. أنا عندي هنا دي 10 أس 5 ودي 10 أس 6. طيب انا عايز اعمل ايه؟ انا عايز اخليهم الاتنين زي بعض. طب ازاي؟ باخد حاجة اسمها عامل مشترك. ايه هو العامل المشترك هنا؟ بناخد الأس الأقل اللي هو 10 أس 5 واخرجه بره واكتب الحاجات اللي هتبقى. طب هو ايه اللي هيبقى هنا لما اخد 10 أس 5؟ ايه اللي هيبقى لي؟ هيبقى 3.7. في بينهم علامة ايه؟ علامة زائد. 2.3. طيب انا هنا خدت 10 أس 5، خلاص ما بقاليش حاجة. طب هنا خدت 10 أس 5، طب هنا كانت 10 أس 6 اصلا. طب كده هيبقى لي ايه؟ هيبقى لي 10 واحدة، يبقى اقول له فيه 10. طيب هطلع الناتج اللي جوه القوس ده. احنا كنا خدنا ترتيب العمليات الحسابية، ان اول حاجة الاقواس، بعد كده الاسس، بعد كده الضرب والقسمة، بعد كده الجمع والايه والطرح. طيب انا عندي هنا ضرب وعندي هنا جمع، هعمل ايه؟ هنعمل الضرب الاول. طيب لما اجي اضرب في 10 هعمل ايه؟ هحرك العلامة رقم 1، فهتبقى 23 زائد 3.7. هطلع الناتج بتاع دول واضربه في ايه؟ في 10 أس 5. تعال نطلع الناتج بتاعهم كده. 23 زائد 3.7 هيدينا 26.7، أو ممكن تعملها على الآلة. هضربها في 10 أس 5. هل ده كده على الصيغة القياسية ولا لأ؟ لأ، ده كده مش على الصيغة القياسية. ليه؟ لأنه أكبر من 10. طب عايزين نخليها على الصيغة القياسية، نعمل زي ما كنا لسه متعلمين في المثال الأول. هحرك العلامة رقم يسار، وطالما العلامة اتحركت رقم يسار يبقى هنزود هنا أس 1، يبقى 2.67 في 10 أس 6. تعال نشوف المثال اللي بعده. قلنا أول حاجة هنشوف العامل المشترك. أنا عندي هنا 10 أس 8 وهنا 10 أس 9. هناخد العامل المشترك اللي هو الأس الأقل اللي هو 10 أس 8، واكتب جوه القوس الحاجات اللي هتتبقى. ايه اللي اتبقالي؟ 2 من 10 ناقص، لأن بينهم علامة ناقص. هنا في المثال اللي قبل كده كانت موجب، ناقص 3.2 في، أنا خدت من هنا 10 أس 8. طب هيبقى لي كام؟ هيبقى لي 10 واحدة، يبقى في 10. وهطلع الناتج اللي جوه القوس ده. أنا هنا عشان أضرب في 10 هضرب أول حاجة في 10. طيب 3.2 في 10 هيدينا 32، يبقى 2 من 10 ناقص 32. هنطلع الناتج بتاعها، ممكن هتستخدم الآلة. 2 من 10 ناقص 32، 2 من 10 ناقص 32 هيساوي اس دي 31.8. طبعا مضروبين في 10 أس 8، هيبقى -31.8 في 10 أس 8. هل ده كده على الصيغة القياسية ولا لأ؟ أكيد لأ. ليه؟ لأن في هنا العلامة بعد رقمين، فأنا لازم أخليها بعد رقم وأحرك رقم، فهتبقى -3.18 في 10
أس. أنا هنا اتحركت يمين ولا يسار؟ يسار. قلنا طالما بتحرك يسار يبقى الأس بالموجب، يبقى التمانية دي هنزودها واحد تبقى 9. تعال نشوف المثال اللي بعديه. أوجد ناتج كل مما يأتي بالصيغة العلمية. أنا هنا عندي 6.5 في 10 أس 4، بينهم عملية ضرب برضو 8 في 10 أس 8. هنا الضرب والقسم أسهل من الجمع والطرح بشوية. طب ليه؟ أنا هضرب العدد ده في 8 وهنضرب 10 في 10، بمعنى إن أنا هقول 6.5 في 8، هنطلع ناتج دول في 10 أس 4 هضربها في 10 أس 2. تعال نطلع ناتج دول كده. 6.5 في 8 هيساوي 52. دول الناتج بتاعهم 52 في. تعال نضرب دول. احنا قلنا في الضرب بنجمع الأسس، فهتبقى 10 هجمع الأسس بتاعتهم 4 زائد 2 6، يبقى 10 أس 6. طب عايز أخليها على الصيغة العلمية، هخلي العلامة بعد رقم 1، وهحرك العلامة رقم 1 يسار، فهتبقى 5.2 في 10 أس 7. تعال نشوف المثال اللي بعديه. دي بينهم علامة اسم، هنعمل نفس اللي احنا لسه عاملينه في الضرب، بس بدل ما اضرب هقسم العدد ده على ده والعشرة على 10، فهتبقى 2.4 على 1.2 في. هنقسم برضو 10 أس 11 على 10 أس-4، هطلع ناتج دي وناتج دي. طيب 2.4 على 1.2 هيديني 2 في، أو هطلع الناتج بتاعها على الآن في 10 أس 11 على 10 أس-4. هنزل قلنا في القسمة بنطرح الأسس، فهنزل 10 ونطرح الأسس، هتبقى 11 ناقص -4. احنا قلنا ناقص سالب دي بتتحول لموجب، فهتبقى 11 زائد 4 اللي هي 15، فهتبقى 2 في 10 أس 15. يا رب تكونوا استفدتوا، وإن شاء الله أشوفكم في الحصة القادمة. متنساش تعمل لايك وسبسكرايب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.